علج خليتني بحلق الشمت بيه، هاي غيرك واختلفت النية. انا ادري الغدر صاير طبع بالناس، وادرع للمزاج يذب محاكية. على كل ابد ما كلبت بالراحة، والرايد يروح يموت طارية. طبع بيها الليالي تحب حكي الكذاب، بس شمس النهار بتكشف النية. حسبالك اجي، حسبالك اجي واتوسل ومكسور، كل هاي السوالف عندي ما هي. بيدحق بجنة الراد عني روحي، وعلي نذر ادفع كراوية. ما ابني حلم بس على القلت والقال، وهواية حكي اللي ينعاب طارية. دور بالسوالف واخذ بس تصفيط، لكن بالحقيقة القصص مروية. مرات الشكل هو اللي يغش الناس، بس طبع النشد يكشف الحنية.